أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ما شاء الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ما شاء الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ما شاء الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين
فمحونا الليل وجعلنا سبحان الله وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين. سبحان الله ما شاء الله. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. ما شاء الله ما شاء الله. وكل شيء فصلناه تفصيلا. ما شاء الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. ما شاء الله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. ما شاء الله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه
منشورا. ما شاء الله. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العلي